نعمل سكريبت جديد واسميه player shooting. احط السكريبت الجديد بتاعنا على البلاير واعمل ابلاي للبريفاب. افتح السكريبت، امسح wait start وامسح الاتنين using tags. دلوقتي ايه اللي احنا محتاجينه علشان نضرب bullet؟ احنا محتاجين حاجتين. محتاجين نجيب البولت prefab، وعايزين المكان اللي احنا نضرب منه الرصاصة نفسها، البولت نفسها اللي هي shooting point. دول حاجتين محتاجينهم علشان نقدر نضرب أي قذيفة في اللعبة. باجي أعمل متغيرين game object، البولت أول واحد البولت، وأعمل متغير تاني هسميه الشوتينج بوينت. تمام. فاحنا دلوقتي عندنا المتغيرين اللي هيبقى فيه أول واحد البريفاب اللي هيتم إطلاقه، وتاني واحد اللي هيبقى فيه المكان اللي هيتم إطلاق البريفاب منه. هاجي في void update وأنا محتاج أعمل حاجة. عايز إمتى يضغط اللاعب على زر space لكي يتم إطلاق القذيفة. فاحنا عايزين نعرف امتى هيدوس على space. هنستعمل class استعملناه في player movement وكلاس input. الكلاس دوت لما استعملنا الجيت access علشان نجيب المحور الرأسي والمحور الأفقي، بس الكلاس دوت فيه function تانية أو فيه method تانية اسمها get key و get key down و get key up. get key هو عندما يضغط اللاعب على زرار ويفضل دايس عليه، ساعتها get key هتبقى على طول true لو احنا مثلا بنجيب السبيس. get key down هو أول لما يضغط عليه هيتم تشغيل الميثود ديت. get key up هو أول لما يرفع ايده من على الزرار هيتم تشغيل الميثود ديت. فاحنا عايزينه أول لما يحط ايده على الزرار نضرب البولت بتاعتنا. يبقى عند get key down هنيجي من بين قوسين بتوعها هنقوله key code. الكي كود بتاعنا هو السبيس. احنا ممكن نستعمل ايه غير السبيس؟ ممكن نستعمل الاسكيب، ممكن نستعمل left control او A او اي حرف عندنا C B، اي حرف في الكيبورد ممكن نستعمله هنا، بس انا هخليه يضرب السبيس. وانا عايز اعرف امتى هو هيدوس على دوت، وبقول له احط الكلام دوت في شرط في جملة if. اقول له if انه اللاعب داس على سبيس اعمل لي السطر الموجود ما بين البراكتس. فاحنا هنا بنتحقق اذا كان اللاعب داس على سبيس. بعد ما نخلص التحقق ونعرف انه فعلا داس على سبيس، عايزين نعمل ايه؟ اطلاق القذيفة نفسها. ازاي هنعملها؟ هو كود جديد علينا اسمه instantiate. الكود دوت هنستعمله في كل المشاريع الجاية تاني، هنطبق عليه كتير ولازم انت برضه تكون مطبق معايا دلوقتي. instantiate هنديله أول حاجة للكود هتبقى الحاجة اللي احنا عايزين ننزلها. عايزين ننزل البرودكت. وتاني حاجة عايزين نديها للinstantiate، عايزين نديله المكان اللي الرصاصة تطرد منه. تبقى الرصاصة تطرد من الشوتينج بوينت دوت بوزيشن أو دوت ترانسفورم دوت بوزيشن. هي الدوران بتاع الرصاصة حاليا ملهاش أي روتيشن. لو شفنا الكومبوننت اللي اسمها ترانسفورم هنلاقي ان الروتيشن بتاعها 0 و0 و0، فأنا عايز أخليها 0 و0 و0. هقول له quaternion.identity معناها إن أنا مش مهتم بالروتيشن.
لازم هنا نديله position عشان الايرور. وبس كده الكود دوت خلص. نروح نجرب الكود. هنسحب البلاير بولت، ودلوقتي محتاجين نعمل shooting point اللاعب هيطلق منها الصاروخ. هنخلي الشوتينج بوينت جوه البريف اب بتاع اللاعب، بحيث ان اللاعب لما بيتحرك البولت او المكان اللي بيطلق منه هيتحرك معاه. هنعملها ازاي؟ هنيجي نعمل create جوه البريف اب دوت. هنفتح البريف اب بتاع بلاير. جوه البلاير هنعمل create empty نسميها shooting point، وبلاير نفسه هاجي الشوتينج بوينت هديله الشوتينج بوينت اللي احنا عملناها، والبولت هديله بلايرز بولت. نخرج برا البريف اب، هنشوف البلاير نفسه apply all ونجرب دلوقتي اللعبة.